ما بقيتش تنفهم ولدي. ما بقاش داك الطفل الهادئ والمطيع كما كان هذه الشهور قليله، وبدا تيدير ليا نوبات ديال الغوات وديال الصراخ وديال الغضب، ويبدا يطيح في الارض ويبدا يفركل، خصوصا في الدار وحتى في الاماكن العامه. وإلا رفضت انني نعطيه لعبه او لا حلوه او لا نخرجوا معايا لشي بلاصه، ردة الفعل ديالو جديده اللي ولات هي انه يبدا يدير ليا نوبه ديال الصراخ بزاف وديال الغضب، ويبدا يطيح في الارض ويبدا يتركل ويجبد ليا رجليه ويديه. واش طفلي طفل عادي او لا عنده مشكل خصني نمشي عند متخصص؟ Salam alaikum, marhaba bikum, معكم Fatazi, je suis auteur, formateur, psychothérapeute et coach et je suis le fondateur du cabinet Kaizen Psycoaching. تتساءل هاد الأم واش ولدي عادي أو لا كاين شي مشكل؟ اطمئني سيدتي لأن ولدك عادي جدا، وهذه مرحلة من المراحل ديال النمو الانفعالي والجسدي اللي تمر منها جميع الأطفال. تحكيو لي بعض الأمهات ملي تيجيو عندي الكابيني في إطار الاستشارة المشاكل اللي تيلقاو مع ولادهم، خصوصا باغ اكزومبل واحد السيده تتعاود ليا ملي تنمشي للسوبر مارشي ولدي الا ما بغيتش نشري له شي حاجه تيبدا يغوت ليا ويدير ليا كريز ديال الكولير تما، ويقدر يبدا يطيح في الارض ويبدا يجبد يديه ويجبد رجليه. هو عارف راسو بانه تيضغط عليا بداك الطريقه باش نشري له داكشي اللي بغا. واللي تيزيدني ضغط اكثر هي النظرات ديال الناس اللي تنحس بها واحد النوع ديال الاتهام، اولا تيقولوا لي مارسي العمل ديالك كأم وحبسي ولدك راه صدعنا وخلينا نتقداو في خطرنا. غادي نشوفوا من خلال هذا الفيديو علاش تجي هاد النوبات ديال الغضب او لا كولير عند الدراري الصغار، وايضا غادي نشوفوا كيفاش يمكن لك تجنبي هاد النوبه هذه ديال الغضب بطريقه استباقيه، وبعض الحلول في حاله وقعت نوبه الغضب كيفاش نتعامل معها وكيفاش نرجع الطفل ديالي او الطفله ديالي لحاله الهدوء اللي كان عليها من قبل. بداية بغيت نأكد لك سيدتي بأنه من المهم جدا تعرفي تفسري علاش تجي هذه الحالة ديال الغضب والصراخ عن الطفل ديالك. علاش؟ باش تعرفي تلقاي الحل المناسب، لأن كل طفل حالة خاصة. وخصنا نفهموا أيضا بأن الحالة ديال الصراخ وديال الغضب اللي تتكون عند الطفل فهو تعبير على واحد الحاجة عنده وما عرفش يستعمل الكلمات اللي تنستعملوا حنا الكبار باش يعبر عليها. والدور ديالنا حنا كآباء وكأمهات هو نعرفوا هاد الحاجه اللي كاينه مور هاد النوبه هذه ديال الصراخ وديال الغضب، ونحاولوا نتعاملوا معها بطريقه علميه. اولا غادي نعلموا يسمي الاحساس اللي تيحس به. مثلا غادي نقول له انت ولدي الا كنتي معصب يعني انك غضبان، ولا كنتي تتبكي وكنتي ما راش قالكش يعني انك انت حزين. وما تنكونوش تنبكيو الا كنا غضبانين، يعني هنا تيبدا يفرق بين شنو هو الغضب، شنو هي حاله الغضب، شنو هو حاله ديال الحزن، شنو هي حاله ديال البكاء. هادشي كله تيبدا يفهمو، تيبدا يقدر يعبر عليه من بعد في المواقف اللي من بعدها. طبعا من المهم جدا انني نعلمو ونساعدو انه يعبر على المشاعر ديالو، داكشي اللي عنده لداخل. مثلا نقول له انا حاسه بك وفاهمك ولدي بانك دابا تتبكي لانك خايف ان ماماك تخليك وتمشي وما ترجعش. الحاجه غادي تساعد ولدك بزاف، وغادي يبدا يعرف بانك تتفهمي داكشي اللي عنده لداخل ديالو واخا ما يعبرش عليه، وتتحسي بهذا الاحساس ديالو. وما تخافيش انك تقولي بحال هاد الاشياء، لان اصلا تتكون عند الاطفال كلهم هذا الخوف ديال ان والديهم يخليوهم يمشيو وما يرجعوش. شيء عادي بالنسبه للاطفال، ولكن الطريقه باش تقوليها وباش توصليها مهمه جدا للطفل. وما تردديش من بعد ما تقولي له هذه الحاجه، تشدي وليدك عندك ولا بنتك وتعنقيه وتقولي له ما تخافش بابا ولا ما تخافيش ماما، باباك وماماك ما غاديش يمشيو لانهم تيبغيوك وغادي يبقاو دائما معاك. وهذا الفراق المؤقت فهو غير باش تمشي باباك وماماك للخدمه وانت تمشي للمدرسه. ملي تنساليو حنا الخدمه وانت تسالي المدرسه عاوتاني حنا تنتلاقاو وتبوسي ولدك وتعنقيه. والان بعد ما فهمتي بان هذه النوبه ديال الغضب والصراخ اللي تكون عند ولدك المعنى ديالها حاجه عنده ما عرفش يعبر عليها بالكلام ديالنا حنا الكبار، اجي الان نشوفوا بعض ردود الفعل اللي تتكون عند الاباء والامهات في هذه الحاله هذه. تنظن بانك جربتي معاه جميع الحلول من قبل. مثلا خدينا المثال ديال السوبر مارشي، كنتي تتقولي له شوف اولدي حنا دابا ندخلوا السوبر مارشي، الا مشيتي حتى غوتي قدام الناس غادي نحرمك من اللعبه ديالك وما غاديش نشري لك حتى شي حاجه. وشنو تيوقع ملي تدخلوا السوبر مارشي؟ ولدك تيبدا يغوت عاوتاني يدير لك الكريز ديال الغضب وديال الصراخ في السوبر مارشي. بعض الاباء تيجربوا حاجه واحده اخرى، تقول له ماما اسمع ولدي الا كنتي ظريف وكنتي ما درتيش لي بيتيز وما غوتيش في السوبر مارشي غادي نشري لك حلوه وغادي نديك البلاصه اللي بغيتي وغادي نخليك تلعب في البلاصه اللي بغيتي.
وشنو تتكون النتيجه؟ عاوتاني الصراخ والغضب. تتسائل هاد الام تتقول لك شنو غادي ندير انا مع ولدي؟ جربت معاه كل شيء، سياسه التهديد ما صدقاتش، السياسه ديال الترغيب ما صدقاتش، ما العمل؟ المشكله في هذه الحلول هي انها ما تتحلش المشكل، بالعكس تتزيد المشكل اكثر، وتيوقع احباط لان الطفل ديالك جربتي معاه كل شيء وتيولي مقاوم للعقاب ديالك وتتكون عنده واحد الصلابه. وفي اطار العمل ديالي تتكون عندي بعض النقاشات مع الاباء اللي تيجيو عندي، وتلقى بان يطيحوا في بعض الاخطاء في التربيه ديالهم. الخطا الاول هو التذبذب في التربيه. مثلا تتكون شي حاجه اللي كانت البارح ممكنه ولكن اليوم تتولي غير ممكنه، او لا العكس، البارح كانت غير ممكنه واليوم ولات ممكنه. الخطا الثالث هو الاستسلام الرغبات ديال الابناء ديالنا باش ما يحرجوناش بداك الصراخ ديالهم ونوبات الغضب ديالهم اللي تيديروا لنا قدام الناس. خطا اخر هو ان الاباء تنساو انهم يدربوا اولادهم تحمل المسؤوليه والنتائج ديال الافعال ديالهم. خطا اخر هو ان الاباء باغيين يصلحوا السلوك ديال ولادهم بطريقه فوريه، تيقول لك انا عرفت الحل اذا خاص هذا السلوك يتبدل دابا. ايضا بين الاخطاء هو ان احد الابوين، الاب ولا الام، تتصابوا بهذه النوبه ديال الغضب والصراخ قدام ولادهم وتشوفوا ولادهم كيفاش تيكون رد الفعل ديال الاباء ديالهم. شنو تيديروا؟ التقليد. الان غادي نذكر لكم بعض الاسباب ديال هذه نوبات الصراخ والغضب اللي تتكون عند الاطفال. اول حاجه كثره مشاهده الشاشات بجميع الانواع ديالها، يعني التلفازه، البورطابل، الايباد، البيسي، هاد الاشياء كلها تتخلي الطفل ديالك او الطفله ديالك في واحد الحاله قريبه للحاله ديال لا فاز ترونز، الحاله ديال الغشيه اللي تتكون في التنويم بالايحاء، وتيكون مستعد وعنده القابليه انه يتاثر بكاع الايحاءات اللي تتكون في هاد الشاشات هذه، وهذا تيأثر على التركيز ديالو والانتباه ديالو، وتؤدي بنا بالتالي يبدا يدير لنا هاد الحالات ديال الصراخ والغضب اللي تتجي. للاسباب ايضا الحاله ديال الاحباط اللي تتوقع للولد، وما تيقدرش يعبر على هذا الاحساس ديالو بالكلمات اللي تنستعملوا حنا الكبار، وبالتالي حنا ما تنفهموش شنو باغي. هو كان تيتسنى تقول له اياه، في الاخير قلتي له لا مثلا، او لا تيكون تيلعب، تجي ديك الساعه تقول له فلان اجي تاكل، خلي اللعب ديالك واجي تاكل. خلى واحد العالم جميل ديال المتعه بالنسبه له ديال اللعب، وتيجي لواحد الحاجه اللي ما زويناش بالنسبه له بزاف. شنو ندير في هذه الحاله؟ غادي نبدا نهيئو لهداك الشيء اللي بغيت انا. مثلا غادي نقول له عندك دابا 5 دقائق غادي نحط الماكله، دابا 5 دقائق غادي تخلي اللعب ديالك وتجي تاكل. هكذا درت له واحد التهيئ نفسي. ملي غادي نعيط له باش يجي لاطابل، ديك الساعات غادي يحس بانه عنده الرغبه باش يحط داك الشيء اللي دار ويمشي ياكل فوق الطبله. دابا غادي نهضروا على بعض الحلول الممكنه في هذه الحاله ديال الصراخ والغضب ديال الاطفال ديالنا. اول حاجه هي تجنب الاخطاء اللي ذكرنا ديال الاباء. ثاني حاجه خاصك تلاحظي شنو هما الاوقات اللي تيكون فيها ولدك تيدير لك في هذه الحاله ديال الصراخ والغضب. مثلا الا كان حاله ديال التعب، الوليد تيكون عيان بزاف، شنو خصني ندير ديك الساعات؟ خصني نراقب الاوقات ديال النوم ديالو، ينعس مزيان، ينعس بكري، ياخذ الوقت الكافي ديالو ديال الراحه. او لا تيكون بعض النوبات مع اشخاص معينين، ملي تيكون تيلعب مع بعض الاولاد تيتصاب من بعدها تيدير لي هذه الحاله ديال الصراخ والغضب. ديك الساعات تنفرق بيناتهم ولا تنخليهم يلعبوا غير شويه ماشي بزاف. بعض الحالات واحده اخرى الاحساس ديالو بالجوع، او لا تيكون تيلعب واحد اللعبه معينه، هذيك اللعبه بالضبط تدير له ستريس، ودائما من بعدها تيبدا يدير لي هذه الحاله ديال الصراخ والغضب. ايضا بين الحلول انني نبدا ندرب ولدي على تحمل المسؤوليه ويتحمل حتى النتائج ديال الاعمال ديالو. الان الا دخل هذه الحاله ديال الصراخ والغضب شنو خصني ندير؟ اول حاجه نحرمه من الجمهور ديالو، لانه تيعرف بان النظرات ديال الناس تتزعجك وتتخافي منها وتتبدا تستسلمي وتعطي داكشي اللي بغا. اذا شنو خصني ندير في هذه الحاله؟ نحرمه من الجمهور ديالو. الجمهور ديالو طبعا في الدار هو الاباء ديالو والاخوه ديالو، يعني نخليه بوحدو ونمشي. ثاني حاجه خاصك تعرفي بان لو فيت بانك تبدا تغوتي عليه اكثر مما تيغوت هو ما تيحل حتى شي مشكل. ماشي هكذا غادي نحل انا المشكل ديال هذا الصراخ انني نبدا نغوت اكثر منه. وحاجه مهمه بزاف هي انك الا قلتي لا خاص تكون لا حقيقيه، يعني ما تستسلميش للصراخ ديالو والغضب ديالو ومن بعد تعطيه داكشي اللي بغا وغادي يبدا يعاود لك نفس الحاجه، لاننا اون شونج جامي اون ايكيب كي غاني. هاد لي استراتيجيه خدامه، علاش غادي يبدلها؟ غادي يبدا يعاودها لك دائما دائما دائما. طريقه واحده اخرى ممكن دار وتنقص بها هاد الحده ديال الصراخ والغضب عنده، هو ان تبدا تمسي له كلمات بصوت منخفض في الودن ديالو، غادي يكون مجبر انه يحبس باش يبدا يسمع لك شنو تتقول. وممكن تقترحي عليه شي حاجه واحده اخرى بديله على داكشي اللي بغا. الا بغى يبدا يدابز معاك وبدا يضرب وبغى يتجبد لك في الارض ويبدا يغوت،
سمحي له بهذا رد الفعل هذا، وقول له بان هذا رد الفعل مسموح بالنسبه لك، ولكن فقط في الغرفه ديالك، في وسط الالعاب ديالك، وواحد المده مؤقته. الان سالت هاد النوبه ديال الصراخ والغضب، خاصك تقبلي انك ديري السلم مع ولدك، وتقبلي الاعتذار ديالو، وتعنقي ولدك وتقول له بانك تنبغيك، لان بهذه الطريقه هذه بانك تطمئنيه بان راه واخا درتي هذا السلوك هذا اللي بعض المرات ولا في الاغالب المرات ما تيتحكمش فيه هو، بانك رغم هذا الشيء انا ماماك تنبغيك وانت ولدي وانت عزيز عليا، ولكن هذا السلوك خصنا نبداو نحسنوه بشويه بشويه. كما لاحظتي بالكثير من الحب والاهتمام والصبر غادي تدوز هذه المرحله ديال النمو الانفعالي والنفسي والجسدي عند الطفل ديالك بسلام. ولا طبقتي هذه النصائح كلها ولكن ما جابتش نتيجه، خصني نقلب على السبب بدقه. مثلا يقدر يكون عنده توتر، يقدر يكون بدلنا السكن ديالنا، يقدر يكون بدل المدرسه ديالو، يقدر تكون ولاده جديده ديال اخ عنده سببت له هذه الحاله ديال التوتر، يقدر يكون مشاكل في المدرسه او لا فراق ديال الابوين. وما ترديش انك تستشري عند شي خبير في التربيه وتعودي له على الحاله، وديك الساعات هو يدير معك المرافقه. في الاخير تخيلي معايا سيدتي بانك بديتي تقدري تجيري هذه الحاله ديال الصراخ والغضب عند ولدك بسهوله وذكاء وهدوء، وهذا هو الهدف، ان تكون الحياه العائليه دافئه وغنيه بالمشاعر الايجابيه. كيف العاده في النهايه ديال كل فيديو ما تنساوش ديروا جيم للفيديو وتبارطاجيوها مع الاشخاص اللي تيبانوا لكم مهتمين بها ويقدروا يستافدوا منها، وما تنساوش ديروا الاشتراك في القناه ديال اليوتيوب ديالنا. وغادي نقول لكم في امان الله.